السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غادي نوريكم الطريقه كيفاش غادي تقادوا هذا الكرسي ديالكم ويولي صالح جدا وبحله جديده. بسم الله نبدا. ممكن حتى الكراسه اللي عندكم باقيين جيدين جدا ما وصلوش لهذه الحاله هذه، فممكن انكم تصلحوهم ب يعني اتواب اللي تكون متناسبه للديكور الجديد ديالكم اللي في المطبخ او الصالون او غيره. حيدوا هذا، ناخذ اونجا قياس اللي عجبنا بطبيعه الحال ونبداو القطع بكامل البساطه. ممكن اننا نستعنوا بهذا، ما كانش بلاش فقط تراسيو ب ستيلو وقطعوا بالمقص نفس الشيء. ناخذ الثوب بهذا الشكل، نبداو العمل ديالنا. القرافوز فقط، هاد المره غنغلف هاد الجهه هادي ماشي هادي، ونبدا بنفس الاجراءات ديال البونج
حتى هو نفس الشيء اللي درنا في التكايه غادي نديروها هذا الجزء هذا. ممكن انكم البونج تلصقوه مع هذا باللاصق، ما بغيتش ندير داك الاجراء بلاش. ونتبعوا نفس الاجراءات كيف درنا في التكايه ديالنا. هو الشكل رائع. الان نلصقوهم والان نقادوهم في بلاصتهم. نفس الشيء بالنسبه للجزء ديالنا، نرجعوه كيف ما كان.
هذا هو الشكل النهائي للكرسي اللي كان غادي يتلاح. الان ما علينا الا نديرو سريبتات في هاد اللوينات هادو او لاناب في هاد اللون هذا، وغادي يكون عندنا جلسه رائعه ورائعه جدا. الى عجبكم الفيديو ديالي من طبيعه الحال اشتركوا في القناه ديالي، ساندوني ولو بتعليق بنشر الفيديو. الى ورشات قادمه ان شاء الله. لا تنسوني من صالح الدعاء ولكم بالمثل وافضل. السلام عليكم.